مرحبا. كثير من الباحثين، طلاب الجامعة، طلاب المدرسة أو ال high school، بيشتغلوا على أبحاث أو عنده project معين، مشروع معين، assignment معين أو واجب معين، وبيكون بال English وبواجه صعوبة بعملية الترجمة. راح أعطيكم فكرة حلوة وبسيطة كيف نترجم نص عن طريق Microsoft Word. تعالوا معي نشوف الطريقة، سهلة وبسيطة جدا. في عندي نص موجود أمامي الآن بال English، okay؟ وفي خاصية حلوة بال Microsoft Word اللي هي خاصية ال translate. هاي الخاصية أنا عندي الآن active أو مفعلة، راح أورجيكم كيف ممكن نعملها active. بنروح هون بنكبس على more، في عندي quick access toolbar، okay؟ بعدين بنروح على all وبنستنى لمدة 4 ثواني. فتحت عندي list جديدة أو قائمة جديدة، تمام؟ وبدور على كلمة translate، بدور على كلمة translate. تعالوا نشوف مع بعض الكلمة. okay، هاي هي translate اللي انا بدي اياها. راح نشوف في عندي translate العادية، translate document، translate selected text، لكن انا بدي هاي ال translate. بعمل عليها select وبعمل click على add، راح تكون عندي هون، تنزل عندك هون، وبعدين تعمل okay. بمجرد ما تكبس okay او نعمل click على okay راح تظهر عندي اللي هي translate. الان انا ليش اخترت هاي ال option؟ راح اورجيكم الان. النص موجود امامي هون، okay؟ بعمل click، بعمل translate document. تعالوا نشوف مع بعض مجرد ما اعمل click شو راح يصير عندي. okay، مباشرة ترجم لي النص اللي كان باللغة الإنجليزية للغة العربية زي ما هو مبين عندي هون، وحتى التنسيق والألوان. بالنسبة لل title كان عندي how to translate، هون عندي كيفية الترجمة، طريقة ال paragraph أو النص، الألوان إلى آخره. okay، إذا ترجم لي إياها بطريقة احترافية وبطريقة حلوة، تمام؟ تعالوا نشوف لو أنا ممكن أختار لغة ثانية. طبعا في عندي هون list، بختار أنا اللغة اللي بدي إياها أو اللي أنا بدي إيش أترجمها. تعالوا نشوف هون عندي ال Spanish على سبيل المثال. okay، بعمل هون، بعدين بعمل translate، مباشرة ترجم لي النص للغة الإسبانية، تمام؟ فالطريقة حلوة وبتوفر علي حتى الوقت، okay، و more professional، يعني more professional. طيب خلينا نرجع لل Arabic بس اورجيكم كمان الخاصية الثانية. okay، الان هاي ال document، بالنسبة لل document كاملة الموجودة عندي هون، ممكن يكون عندي صفحة صفحتين، بس click على ال document translate مباشرة بترجم لي اياها. اذا يعني خلينا نشوف كيف ممكن يوفر علي وقت كبير جدا. تعالوا نشوف الخاصية الثانية او ال option الثاني اللي هي ال selection. selection انا هون ممكن بختار المصطلح، الكلمة اللي انا بدي ايش يترجم لي اياها، بعمل select عليه وشوف شو بيظهر عندي هون مباشرة from English to Arabic. مثلا هون عندي strategic management، الإدارة الاستراتيجية. بمجرد ما أكبس الاستراتيجية راح يبين هون بال box اللي بالعربي استراتيجية، وهون عندي strategic. فال option حلو، يعني أي كلمة، تمام، حاب أعرفها سواء باللغة العربية أو بالإنجليزية on the same time أو بنفس الوقت ممكن. أو ممكن تعالوا نشوف نعمل translate لل paragraph كامل، للفقرة كاملة زي ما احنا شايفين هون، تمام، أو للنص كامل. فهون انت بتختار الكلمة او بتختار الجملة اللي انت مثلا حاب انك تترجمها. فان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو. بالنسبة للباحثين، بالنسبة للناس، حتى الموظفين العاديين ممكن يستفيدوا منها، طلاب الجامعة وطلاب المدرسة، تمام؟ إذا عجبكم الفيديو بتمنى تعملوا لي subscribe لل channel، أنا بحاجة لدعمكم، تشتركوا بالقناة، وما ننسى نعمل click على زر ال like. Have a nice day. سلام.